السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. فيديو جديد ان شاء الله غتشوفوا معايا الجديد في المواد التنظيف، كذلك في اخر الفيديو غتشوفوا معايا جديد عروض ديال نهار الجمعه، نهار 15 سبتمبر ان شاء الله. غادي تكون عروض وطنيه. بالنسبه للناس اللي كيسولوا على aspirateur، ان شاء الله غتكون نهار الجمعه. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. قبل من كل شيء، اللهم ارحم موتانا ضحايا الزلزال واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم بشرهم بجنة عرضها السماوات والأرض يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الله يرحمهم يا ربي، آمين. صراحة دازت علينا هذه الأيام أيام حزينة، بقاو فينا دوك الناس، الله يرحمهم يا ربي واغفر لهم وصبر أهلهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. نبداو بسم الله على بركة الله. كيف ما كتشوفوا معايا، سائل غسيل الملابس كيحافظ على الملابس اللي فيها الالوان، كاليون. ممكن تصبني به في الماكينه العاديه، الماكينه اوتوماتيك، وحتى باليد. فيه ريحه ديال الورد، فيه طرو ونص كيف ما كتشوفوا، 30 غسله. بالنسبه للثمن ديال هاد سائل غسيل الملابس، الثمن ديالو 27 درهم اللي هي 540 ريال. كذلك بالنسبه لمسحوق غسيل الملابس الماكينه اوتوماتيك بيل، هذا 6 كيلو، انا شخصيا كنستعملو صراحه كينقي الحوايج. بالنسبه للثمن ديال 6 كيلو 80 درهم، 1600. كذلك كاين هاد كاليون ديال الماكينه اوتوماتيك كيف ما كتشوفوا 9 كيلو. صراحة هذا زوين، كنت فايته شاركت معكم باللي خديته، صراحة هذا زوين. مؤخرا وليت كناخذ به الكثر. بالنسبة لهاد ديال 9 كيلو، كاليون الثمن ديالو 105 دراهم. كذلك كاين هاد ABC ديال الماكينه اوتوماتيك 9 كيلو اللي الناس بزاف كيشكروا في التعاليق. بالنسبة ل ABC 9 كيلو الثمن ديالو 110 دراهم. وخلاص كاليون اللي قلت لكم 9 كيلو ب 105 دراهم. بالنسبه لهاد المعطر ومنظف في نفس الوقت كيف ما كتشوفوا ديال الخزامه، هذا صراحه زوين البنات. كاين فيه، المهم كاين ديال الخزامه ديال الورد. بالنسبه للثمن ديال هاد المعطر ومنظف في نفس الوقت الثمن ديالو 18 درهم. بالنسبه لهاد الخل اللي قليل اللي كيعرفوا في بيم، خل منظف ممكن تنظفي به الارضيه، تنظفي به potager، خصوصا potager الا كانت الرخام في الكحل كيخليه كيلمع، هذوك البقع البيضاء ما كيبقاوش، كيخليه كيلمع. تنظفي به الثلاجه، ماكينه اوتوماتيك، المهم كينظفوا به صراحه كينظف مزيان. بالنسبه للثمن ديالو 9 دراهم ونص. كذلك كاين هاد ال produit هذا، صراحه كيعجبني هاد ال produit، عده الاستعمالات، كينقي كيحيد الدهون، خصوصا الدهون العميقه كينظفها. تنظفي به بوطاغاز، تنظفي به الفران، حتى الحيط الا فيه داك الدهون ترشي غير شيشه تخليها واحد شويه وتنظفي به، صراحه هذا زوين. بالنسبه لهاد القرعه فيها يطرو كيف ما كتشوفوا هنا، راه كاتبين ليك تنظفي به المقله الا كان فيها الدهون، بوطاغاز، اي بلاصه فيها الدهون كينقيها. بالنسبه للثمن ديالو 21 درهم ونص. بالنسبه لهاد مستر بي جديد كيف ما كتشوفوا، هذا منظف ديال الحمامات، بحال هكا اللافابو، روبينيات اللي فيهم اوساخ، المهم هذا ديال خاص بالحمامات كيف ما كتشوفوا. هذا راه جديد البنات، الثمن ديالو 19 درهم. بالنسبه للعروض ان شاء الله اللي غتكون نهار الجمعه نهار 15 سبتمبر، جايبين عروض وطنيه في جميع محلات بيم. الناس اللي كيسولوا على aspirateur غادي تكون ان شاء الله هاد الجمعه. بالنسبه لهاد العروض كيف ما قلت لكم وطنيه في جميع محلات بيم نهار 15 في هاد الشهر. كيف ما كتشوفوا جايبين aspirateur اللي الثمن ديالها 349 درهم اللي هي 7000 ريال. aspirateur كهربائيه، مكنسه كهربائيه. الناس اللي فايتين واخدينها شاركونا التجارب ديالكم في التعاليق باش كلشي كيستافد. صراحه كنستافدوا من التعاليق ديالكم. كذلك جايبين هاد coffre-fort خزينه. اللي صغيرة ما كبيراش بزاف، فيها 25 على 35 على 25 سنتيم. كتحليها بحال هكا بالكود، تيعطوك مع دوك الحجرات ديالها اولا وتعطيو حتى السوارت. بالنسبة للثمن ديالها 400 درهم، 8000 ريال. كذلك جايبين هاد نظام الصوت اللي الثمن ديالو 249 درهم، هاد ال baffle هذا، وكيعطوك مع هادوك جوج baffles صغار. كيف ما كتشوفوا، بالنسبة كيف ما قلت لكم الثمن ديالو 249 درهم اللي هي 5000 ريال. الا وصلتوا حتى لهنا ومازال ما اشتركتوش في القناة، مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلكم الجديد، وما تنسوش ليا داك ال like كتشجعوني به باش كيطلع الفيديو كيدخلوا ناس جداد. واي سؤال مرحبا كتبوا في التعليق، كنجاوب على جميع الاسئلة، واي سؤال بغيتو تسولوه كتبوا راه كيجاوبوكم البنات. كنشكركم بزاف، لهلا يخطيكم عليا. بالنسبة لهاد السلوم هذا كيف ما كتشوفوا الثمن ديالو 199 درهم اللي هي 4000 ريال. كذلك جايبين هاد الجهاز كهربائي لتدليك الجسم، كيجي في هاد الشكل هذا، الحجم ديالو صغير. بالنسبة للثمن ديالو 40 درهم. هذا كيدير بحال المساج في بين الكتاف، العنق. كيف ما كتشوفوا هذا جهاز كهربائي للتدليك، الثمن ديالو 40 درهم. كذلك جايبين جهاز كهربائي صغير لتدليك القدم، كيجي الحجم ديالو صغير. بالنسبة للثمن ديالو 35 درهم عفوا، اللي هي 700 ريال. كيجي كجهاز صغير صغير كتبقاي ديري به مساج لرجليك. كذلك جايبين هاد حامل كأس السيارة، كيجي في هاد الشكل هذا. المهم كديري فيه بحال هكا جوج كيسان من هاد الجهة ومن هاد الجهة. بالنسبة للثمن ديالو 25 درهم اللي هي 500 ريال. بالنسبة لهاد القراعي هادو ديال الدجاج اللي كيهزو يطرو، فيهم لوينات مختلفة، اشكال مختلفة. بالنسبة للثمن ديالو 14 درهم، 280. كذلك جايبين هاد القراعي في هاد الشكل هذا ديال الحليب كيف ما كتشوفوه، وكذلك كيهزو يطرو، فيهم لوينات مختلفين والزواق مختلف. بالنسبة للثمن ديالو تا هو 14 درهم، 280. جايبين هاد القراعي هادو اللي فيهم la paille كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم، حتى هما كيهزو يطرو، ديال الحليب ديال الاطفال. بالنسبة للثمن ديالهم 8 دراهم، وفيهم لوينات مختلفين. كذلك جايبين هاد العلبة زجاجيه للتخزين، جايبين فيها لوينات مختلفين. بالنسبة للغطايه اللي كيهزو يطرو كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لهاد العلب الزجاجيه الثمن ديالهم 12 درهم اللي هي 260 ريال. كذلك جايبين جره زجاجيه كتجي في الشكل هذا، الحجم ديالها صغير، فيها لوينات مختلفين. بالنسبة للغطايه كاين اللون الخضر والليموني والاحمر كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها. بالنسبة للثمن 8 دراهم. كذلك جايبين علبة توابل زجاجيه، جايبين فيهم لوينات مختلفة. بالنسبة للغطايه اللون الخضر والليموني والاحمر كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم، الحجم ديالهم صغير. وبالنسبة للثمن 7 دراهم، 140 ريال. كذلك جايبين هاد لاتروسات هادو ديال الاولاد وديال البنات كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم، صراحة الشكل ديالهم زوين وصحاحين. بالنسبة للثمن ديالهم 12 درهم، 260. جايبين هاد لاتروسات ديال المكياج كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم، فيهم لوينات حتى هما مختلفين، شكيلات مختلفين. الثمن ديالهم 25 درهم اللي هي 500 ريال. كذلك جايبين هاد لعبة تعليمية الأرقام والحروف للأطفال كيف ما كتشوفوا، هذه كتعلم لهم الأرقام وكتعلم لهم الحروف. بالنسبة للثمن ديالهم 50 درهم. المهم هادو هما العروض ان شاء الله اللي غادي يكونوا نهار الجمعة 15 سبتمبر ان شاء الله، عروض وطنية في جميع محلات بيم. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم فيديو ما تنساوش يا ال like. والاشتراك في القناة الى مازال ما مشتركينش. مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلكم الجديد. واي سؤال مرحبا كتبوه في التعاليق. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتخليو ليا، لهلا يخطيكم عليا. شكرا لكم بزاف، وحتى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.